اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا كويسين وفي احسن حال. يا رب انصر اخواتنا في غزة وفلسطين وثبتهم يا رب العالمين، وعينهم وقويهم على اللي هم فيهم، وانصرهم نصرا مبينا يا رب العالمين. يتعجب لي اهل السماء والارض. اللهم امين. امنوا ورايا يا جماعة. تعالوا بقى النهاردة نعمل كده سندوتش كبدة. ما تقوليش بقى ابو الهنا، ولا تقولي مش عارفة الفلاح، انسي اي حد. سندوتش كبدة، شوية بقدونس، عصرة ليمونة، هتاكلي احلى سندوتش في حياتك. لو انت بتعمليها على طول وغيرتي طريقتك وعملتيها بطريقتي، هتقولي انا عمري ما عملتها قبل كده بالحلاوة والجمال ده. الكبد والقوانص دي ليها مدارس كتير، لكن احلى مدرسة ليها بقى هي دي. انا عاملاها معاكم قبل كده في فيديوهات بطرق كتيرة متعددة، وكل طريقة لها طعم وليها حلاوتها. اما الطريقة دي حلاوتها غطت على الكل. تعالوا بقى كده نصلي على الرسول ونسمي بالله ونحط الصينية القمر بتاعتنا دي على البوتاجاز تسخن. سخنت الصينية، انزل شوية زيت مش كتار. منضفة القوانص بتاعتي حلوة قوي، مخليها زي الفل. دعكاها بالملح ودعكاها بالليمون، شطفتها حطيتها في المصفى تصفي ميت. نزلت بيها في الصينية بتاعتي اللي فيها شوية الزيت، وهبتدي اللي انا اوزعها كده واغطي عليها. بعد ما غطيت عليها كده وخدت ودت كده مع نفسها وبدأت ان هي تخش على السوا، لو حسيت ان هي عايزة نص كوباية مية احطها لها عشان تكمل سواها. امشي بالخطوات بتاعتي دي واحدة واحدة وشوفي النتيجة. بعد ما استوت القوانص بتاعتي هنزل بحبيتين كبار من البصل، حسب كمية الكبد والقوانص. دي كيلو، نص ونص، نص كبدة ونص قوانص. حطيت عليه حبيتين كبار من البصل مقطعاه جوانح، نزلت عليه بشوية فلفل اسمر. مش هحط الملح دلوقتي، خلي بالك انا لسه برضو القوانص عايزاها تشرب من طعم وحلاوة البصل. هغطي عليها. بعد ما تديكي اللون العسل القمر ده وكده حسيت ان القوانص بتاعتي بقت كده تمام، هكون مقطعة عندي بقى فلفل مجهزاه، فلفل الوان وقطعة من الدهن او قطعة من اللي موجودة عندي. دي كانت قطعة دهنة بلدي حطيتها. خلي بالك اللي انا ما كترتش الزيت، انا حطيت كمية زيت بسيطة جدا في الاول. اهم حاجة تحافظي ان حاجتك برضو ما تبقاش دسمة قوي. وخلي بالك ان الدهون النباتية الطبيعية، الدهون الطبيعية اللي هي او الدهنة دي افيد حاجة للجسم. خشي واعملي سيرش كده هتعرفي ان دي افيد حاجة، والسمنة البلدي. حلو الكلام، حلو الكلام. بعد ما قلبنا كده الكلام الجميل ده، رحنا نازلين بشوية ملح مبهر. الملح المبهر دي الدقة بتاعتنا بتاعت المصريين، ملح فلفل اسمر كمون كزبرة، البطرمان الجميل اللي احنا بنعمله ده. حطيت رشة منه كده جميلة، وابتديت اللي انا اقلب. كنت بقى الكبدة بتاعتي منضفاها ومقطعاها وغسلاها بشوية ملح وبشوية وبعصرة ليمونة وشطفاها وحطيتها في المصفى الصف. ممكن تحطي ورقة لورا. اعوذ بالله من كلمة، انا ما بحبش المكعبات. ممكن في السنة مرة مكعب استخدمه لحاجة، ممكن يصادفني اللي هو اتحط لي مثلا فلوس زايدة ولا حاجة، لكن انا مش مدمنة المكعبات. هنزل بقى بالكبدة بتاعتي، ما احطش المعلقة فيها، يعني انزل بالكبدة ما اقلبش، اغطي شوية، اشيل الغطا الاقي اللون معايا اتغير بتاع الكبدة، اروح مقلبة بقى. طب ليه ما بتقلبيش؟ لازم ادي الكبدة صدمة الاول، لما لونها يتغير وكلها كده تشمع في قلب بعضها ابتدي ان انا اقلبها. وبرضو هبتدي ان انا اغطيها وكان 5 دقايق كده، اروح برضو كشفة عنها. لما الاقيها بالحلاوة والجمال ده واستوت بقت تمام، ظبطت الحدق بتاعها، ما كترش فلفل اسمر، كزبرة وكمون. لكن رشة الفلفل البسيطة دي انا حطيتها في الاول خالص مع البصل. هكون مقطعة حبيتين طماطم كده ومجهزاهم،
وابتدي انزل بيهم بعد الكبدة بتاعتي ما تستوي. حابة تحطي الطماطم حطيه، مش حباها دي اختياري، بس صدقيني بتدي طعم زي العسل. سكر، جربيها قبل ما تتكلمي. جربي الطماطمايه هتفرق معاكي كتير جدا، هتوديلك الكبدة والقوانص دي في حتة تانية خالص. تجهزي بقى السندوتش البلدي بتاعك التحفة ده، وما تقوليش على حلاوته. ومع السلامة في فيديو جديد.